بونجور الناس الكل، مرحبا بكم في الشانل نتاعنا نتورك ادمنستريشن اند نتورك سيكوريتي. دونك اليوم باش نشوفوا كيفاش نجموا نعملوا اون كونفيغوراسيون ريزو نتاع لي كارت ريزو كو سو سوا لي ماشين فيرتوال ولا لي ماشين ريالمون فيزيك. دونك علاش انا عملت الفيديو هذايا؟ على خاطر بارفوا بون فما ناس تعرفها معناتها لاستوس هذه، مي بارفوا فما ناس اللي ما عندهاش معناتها خبره كبيره ولا حاجه ولا ما تعرفش السوليوشن. دونك يتيح بار اكزومبل انه مثال يحب يبدل اون ادريس اي بي نتاع سيرفر ولا في ام ولا اللي هو يحب يبدل وما ينجمش يعني en utilisant une interface graphique. Donc يلتجأ انه يدخل على لي كونفيغ ولا لي فيشي كود دو كونفيغوراسيون نتاع لي كارت ريزو. دونك وهي في الحقيقه فما معناتها انترفاس ولا باكيج يخليك يعني تكونفيغوري اك لي كارت ريزو كل شيء اترافير اون انترفاس جرافيك تسهل لك برشا حاجات. اعتبارك كانك في الويندوز نعرفوها سامبل برشا. نمشوا بار اكزومبل في الدرابو اير، دونك باش نحلوا تجينا الانترفاس هذيا ونكتبوا ncpa.cpl. دونك نمشوا اوكي. دونك باش تعطينا الليسته نتاع لي كارت ريزو فيزيكا وفيهم حتى فيهم الفيرتوال. دونك هنا بار اكزومبل راهم نكون الفيرتوال. دونك اللي عندي انا ريالمون اللي عندي شنو عندي الوي في والايثرنت. انا في الكام تاعي انا توا حاليا نخدم بالايثرنت. شو معناتها بالايثرنت؟ معناتها انا توا مانيش نخدم بالوي في، معناتها معدي كابل ريزو معناتها انا على البي سي تاعي ونخدم بالادي اس ال. مانيش حال الوي في باهي. دونك كيما هكايا معناتها في الويندوز. دونك نمشيو معناتها الناس كل نورمالمون تعرفها. دونك نمشيو ونبدلوا في الادريساج ولا في الكونفيغ نتاعنا كل شيء. بار اكزومبل في الكام تاعي انا كان ندخل نعرف انه الادريساج محطوط اوتوماتيك، يعني سيرفر بي اس بي هو اللي يعطيني الادريس مش انا نفكسيها. دونك هنا تنجم تبدل وتكتب كيف ما تحب انت. هذه في الويندوز سهله. في الويندوز على لي فيرسيون كلها موجوده فهمتني، والناس كلها تنجم تستعملها معناتها. مي في لي سيستم ولا لي ديستريبيوشن لينكس مش نفس الكلام معناتها. دونك بارفوا تصب فيرسيون تاع ديستريبيوشن وتكون الفيرسيون هيك ليميتي، ما تلقاش فيها الباكيج ولا ما تلقاش جينيرالمون ما تلقاش انترفاس جرافيك اصلا للديستريبيوشن تاعك. دونك ما تلقى كيفاش تنجم تكونفيغيري كل شيء. دونك مش تلتجأ في الوقت هذاك باش تدخل على لي فيشي دو كونفيغوراسيون وتكونفيغوري الادريساج نتاعك. مي فما ان باكيج اللي هو اسمه نتورك مانجر معناها كي تنستالي. دونك هذايا يخليك تكونفيغوري الادريساج نتاعك ولا تكونفيغوري الريزو نتاعك اترافير اون انترفاس جرافيك تري سامبل. دونك في الكام تاعنا احنا دونك باش نسكر هذه الكل. في الكام تاعنا كما حكينا انه نخدموا على سنتويس سيت الفي ام هذه معناتها مصنوعه كل شيء. دونك نمشي في الكونفيغ نتاعها. مش نحكيو كان على الكونفيغ ريزو بالنسبه للفيديو هذايا. دونك في الكونفيغ نتاعها في الريزو عندي دو ادابتاتور الاول محطوط على المود داكسي ريزو على الريزو انترن. شنو معناتها ريزو انترن؟ معناتها اعتبار ريزو انترن لوكال، مع اعتبار كاني هنا ريزو انترن اعتبار كانوا عامل كابل معناتها كابل ريزو ريالمون كابل ريزو. دونك كي يظل لي في ام ولا مش في ام ماشينه اخرى ماهيش في نفس الريزو نتاع الفي ام هذه ما تنجمش تكونتاكتيها انت اصلا، ما تنجمش تحلها. فهمت؟ دونك ما تنجم تحلها كان في ام اخرى ولا هي تدخل لها. بون هذيك متفقين فيها تنجم تدخل على الفي ام ديريكتومون على الانترفاس نتاعها. اما كي تحب تاكسيتيها من البر ما تنجمش الا من الريزو انترن نتاعك. في الكام تاعي عامل انا ادابتاتور بوينتي على الريزو انترن وانا اوتر ادابتاتور بوينتي على الكارت ريزو ايثرنت فيزيك نتاع البي سي. شو معناتها انا في الكام تاعي انا الموديم تعطيني في معناتها في بلاج 2 بوين، يعني 192.168.2 حاجه معناتها فهمتي. دونك انا نخدم بالبلاج 2. دونك في الكا هذه كي انا بوينتي لادابتاتور تروح على الكارت ايثرنت فيزيك. دونك باش ياخذ نفس البلاج ما غير انا مكونفيغيري فاسون ديناميك باش ياخذ نفس البلاج.
دونك شنو معناتها؟ معناتها انا من الويندوز نتاعي نجم نكسيدي على الفي ام هيك كان نحب نكسيدي لها معناتها باغ اكزومبل اس اس هاش. هذا هو اللي باش نخدموه توا. دونك شنو باش نعمل انا؟ هذه الفي ام دونك اون فونكسيون. دونك باش نمشي الموبايل اكسترن باش نكسيدي على الفي ام دونك اس اس اتش. دونك قبل لازمني نعرف شنو هي الادريس نتاع الادريس اي بي تاع الفي ام. دونك نمشي بي ا نلقى انه عندي 215 عندي ادريس 215 هذه مبونتيه على الكارت ريزو انترنت وهذه مبونتيه على الريزو انترنت انا مفكسيها 10.5 وهذه 2.15. دونك نمشي نحط معناتها الريموت هوست هي 2.15 نتاعي مش نخدم باليوزر روت. دونك ماهوش منصوح به انه تحل اس اس هاش وانت تستعمل في اليوتيليزاتور روت. دونك محبذا في لا بروفيسيونيل انك تصنع دي يوتيليزاتور وتخدم بهم معناتها. باهي دونك هذه هنا الباسورد. باهي هذه الباسورد. باهي دونك نعاود نثبت من هنا نلقى انه 215 هي الادريس نتاعي والادريس ماك نتاع الكارت ريزو هيك هاكا توفى ادروات بالسيت دي سيت 2. دونك شنو هو الباكيج هذه؟ شنو ساهل برشا. باكيج اسمه نتورك مانجر. دونك كان انت موش انستالي عندك تنجم تنستالي بالسي ام دي هذه يوم انستال نتورك مانجر مو تي يو هذيك تيري 6 مش تيري 8. باهي دونك اون فوا انك تنزل اوكي تو انستالي انا انستالي عندي. دونك مانيش باش نانستالي ديريكتومون باش نكسيدي على الانترفاس. كيفاش نكسيدي؟ نكتب ان ام تي يو اي ونعمل اونتري. باهي باش يعطيني تروا شوا عندي موديفي كونيكسيون اكتيفي كونيكسيون ديفيني لو نون دو سيستيم. باهي فيما يخصنا نحن اكتيفي كونيكسيون موديفي كونيكسيون. باهي كيفاش نطلع معناتها كيفاش نسيليكسيوني اللي حاجتي بيه نمشي باللي فلاش. باهي نمشي باغ اكزومبل اكتيفي كونيكسيون باش نلقى عندي زوز دو تيب دو كونيكسيون اللي هما زوز اكتيفي كيفاش عرفت اكتيفي اللي عندي هنا ديزاكتيفي. دونك هما اكتيفي هو انا عاطيني باش نديزاكتيفي. دونك انا مش خليهم اكتيفي زوز. باهي نرجع للطول نمشي موديفي ان كونيكسيون. نمشي موديفي ان كونيكسيون عندي زوز عندي دو تيب دو كونيكسيون. دونك اني منهم انا باش نخدم باش نفكسيها ولا باش نعمل عليها موديفيكاسيون ما نجم نطلعها الا بالادريس ماك كيما وريتكم تو الادريس ماك ادروات توفى بالسيت دي حكايه معناتها بون سيت دي. دونك نمشي لهنا نشوف باغ اكزومبل الكونيكسيون الاولى شنو هي الادريس ماك نتاعها هي الادريس ماك سيت دي سيت 2. دونك هذه هي الكارتيزون. دونك مش موديفي فيها هذه احنا بكري حلينا لقينا الادريس نتاعها 2.15. دونك انا ماخذتها بفاسون اوتوماتيك هكا دونك هنا قدامنا كونفيغوراسيون بيفيكات اوتوماتيك. دونك انا باش نحطها باغ اكزومبل مانيو. انا راني نعطي فيكم جوست ان سيناريو معناتها وانت والبوزوان تاعك بعد تنجم تكون انت عندك ادريس اي بي فيكس وتحب تبدلها. دونك تستعمل الاوتي هذايا باش يسهل لك به تمشي افيشي ومن بعد نمشوا هنا. دونك قبل ما نمشوا دونك نبدلوا الاوتوماتيك نبدلوها مانيوال. حطيناها مانيوال نمشوا بعد اجوتي نحطوا الادريس شنو نحبوا عليها. باغ اكزومبل احنا مش نخدموا بال 2. هي 15 نحطوها باغ اكزومبل 16 ولا 16 باغ اكزومبل 16. نمشوا الباسريل نتاعنا. الباسريل نتاعنا اللي هي الادريس اي بي نتاع الموديم اللي هي مش تخرجك على الانترنت اللي هي نتاع الموديم 2.1. باهي الدي ان اس كيف الموديم هي اللي تعطيها في مش تعطيني على سيرفر دي ان اس. دونك هي تفهم. دونك نعطيها الادريس اي بي نتاعها هي كاو. دونك نهبط لوطا نلقى انه اكزومبل هنا موجوده كونيكتي اوتوماتيكمون. دونك كل شيء مريقل فاكسيناها على 2.16. نمشي نثبت في الاكتيفاسيون نتاعها. دونك الزوز اكتيفي ولا نختم عليه انا اكتيفي. دونك نمشي فاليدي. كان نشوف كان نحب نثبت نجم ريديماري النتورك سيرفيس نتورك مانجر
تو تشوف الموديفيكاسيون تاع لي بي من كانت 15 واش تولي 16. انا باش نحب نريديماري الفيما في حد ذاتها باش هكا تعرف انه حتى ولو ريديماري بكل شيء تعمل اللي تحب عليه باش تبقى نفس الادريس اللي فاكسيتها هذه الفكره تاعنا اللي فاكسينها معناتها. باهي باش نعملوا روبوت نجم نمشي هنا ونشوف انه الفيما نتاعي ريالمون صار لها الريديماراج. هنا لانسيت الروبوت ا ديستون. دونك دخلت انا على الفي ام دونك اس اس هاش وعملت لها الروبوت نتاعها. باهي دونك نستناو شويه الفي ام هذه تتلنصر في عقلها. هذه الفاصون هذه تسهل لك برشا معناتها ريت من با شدتنا حتى 1 مينوت معناتها ما تسهل لك برشا حاجات. كيف ما حكيت انه الباكيج هذايا نورمالمون راهو ينستال على لي ديستريبيسيون كول تاع لينكس. باهي دونك تحلت الفي ام. دونك ندخل بالباسورد تاعنا. باهي كان نمشي اي بي ا نلقى ولات لي بي ولات 16. باهي 16. دونك نمشي توا نحل الفي ام l'adresse IP جديدة اللي هي 2.16 الروت اليوزر ونمشو باسورد. هذه الفيما نتاعنا تحلت بالادريس جديد. دونك كان انا بار اكزومبل انا نمشي نعاود نحل الانترفاس نتاعي نمشي موديفي ندخل على الاولى بار اكزومبل نمشي نقول موديفي نلقى نفس الكونفيك مازلت عندي. لا استغفر الله هذه الاولى هذه. دونك نرجع مش هذه اللي نخدموا عليها احنا. دونك هذه هكا الادريس ماك نتاعنا ماهيش نفسها. دونك مش هذه اللي نخدموا عليها. دونك نمشي للكونفيك الثانيه للكونيكسيون الثانيه. دونك هي عندي 2.16 نفس الباسريل نفس السيرفر دي ان اس وكل شيء. دونك لهنا دونك نكونوا كملنا الفيديو هذايا وان شاء الله نكونوا فدناكم بمعلومه صغيره وما تسهل لكم برشا حاجات للجماعه اللي يخدموا على لينكس معناتها.